صدمات في حياتي، ولي ايام فرح ولي ايام سعاده كنت سعيده جدا فيها، ما كنتش افهم طعم الصدمات دي ابدا. ايام الله يرحمه نجيب الريحاني كنت طبعا لسه ما حصلت ليش الا صدمه واحده، صدمه جوزي لما سابني وربنا خد بيدي ونجحني نجاح باهر ويا نجيب الريحاني. يا سلام على نجيب الريحاني وعلى تمثيل نجيب الريحاني وعلى إلقاء نجيب الريحاني.